Bonjour mes chers élèves de deuxième année secondaire. Aujourd'hui dans cette vidéo, on va parler d'un sujet très important dans la deuxième unité de notre méthode. Cette unité s'appelle le club des photographes et on va parler aujourd'hui de la première leçon sous le titre parler du climat et des saisons. النهارده هنتكلم إن شاء الله عن الدرس الأول في الوحدة الثانية، والدرس الأول في الوحدة الثانية بيتناول الحديث عن المناخ والطقس. Cette leçon s'appelle parler du climat et des saisons. ازاي نتكلم عن المناخ وازاي نتكلم عن فصول السنة. وهنبدأ الدرس بتاعنا بلي سيزون دو لاني، لي سيزون دو لاني اللي هي فصول السنة. وتعالوا مع بعض كده نتعرف على فصول السنة. l'hiver, l'hiver, le printemps, le printemps, le printemps, l'été, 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 l'automne, l'automne, l'automne. D'accord? Nous avons la question des saisons et comment bien utiliser les prépositions pour bien répondre à cette question. قدامنا سؤال فصول السنة وازاي ارد على السؤال ده واستخدم حروف الجر بشكل صحيح. يلا كده نتعرف على السؤال والرد عليه. السؤال بيقول en quelle saison sommes-nous؟ en quelle saison sommes-nous؟ وأخلي بالي طبعا كلمة saison كلمة féminin. alors on doit choisir à la question de choix multiple quel féminin. يبقى احنا بنستخدم أداة الاستفهام كل المؤنث لأن كلمة سيزون كلمة مؤنث، وأداة الاستفهام هنا مسبوقة بحرف الجر en quelle saison sommes-nous. نخلي بالنا في كل جزئية مكتوبة قدامنا عشان عليها أسئلة بعد ما نخلص الشرح بتاعها. الإجابة بتقول nous sommes en hiver, nous sommes en hiver, nous sommes en été, en automne, au printemps. يبقى احنا نخلي بالنا ان في 3 فصول بنستخدم معهم حرف الجر en، وفصل واحد بس بنستخدم معه حرف جر مختلف اللي هو فصل الربيع، فبقول au printemps. alors يبقى نخلي بالي ان فصول السنة كلها بتاخد حرف الجر en ما عدا فصل الربيع بياخد حرف الجر او. تمام يا شباب؟ تعالوا مع بعض نتعرف بعد ما عرفنا حروف الجر والسؤال ازاي اتعامل مع الاسئلة في سؤال الجرامير حوالين فصول السنة والرد عليها. السؤال بيقول قدامنا point été il fait chaud، point été il fait chaud. طبعا عايزين هنا معنى حرف الجر اللي بيقول في الصيف الطقس يكون شو يعني حار. تمام، يبقى احنا كده هنستخدم حرف الجر اللي بيستخدم مع الفصول الثلاثة اللي هو حرف الجر الأول، يبقى أقول on été. داكور. السؤال قدامنا بيقول il aime la nature point printemps، هو يحب الطبيعة point الربيع في فصل الربيع، واحنا متفقين ان فصل الربيع هو الفصل الوحيد اللي بيتغير حرف الجر بتاعه، فبنقول au printemps. يبقى الاختيار هنا الثاني هو الإجابة الصحيحة. الجملة على بعض il aime la nature au printemps. يلا نتعرف على السؤال الثالث. السؤال بيقول j'aime point hiver، j'aime point hiver، أنا أحب الشتاء. فهنا احنا متفقين إن في أفعال معينة اللي هي أفعال الميول verb aimer و adorer و préférer و détester. الأفعال دي بنستخدم معاها les articles définis أدوات المعرفة وببعد عن حرف الجر، فأخلي بالي ما بقاش حافظ إن الفصل دايما بياخد حرف جر. الجملة هنا بترفض حرف الجر، فنفكر مع بعض كده في السؤال. تمام، هنا هنستخدم الاختيار الأخير، هقول j'aime l'hiver، أنا أحب الشتاء، لأن ما ينفعش أقول j'aime en hiver أنا أحب في الشتاء، غلط. فالاختيار الأخير هو الصح عشان verb الفعل بتاع الجملة بيرفض حرف الجر. السؤال بيقول point printemps c'est la saison des fleurs، point printemps c'est la saison des fleurs. نسيب الناس تفكر شوية والناس تترجم الجملة بشكل صحيح. فطبعا تمامها بنشوف ان الجملة ما ينفعش تبدأ بحرف جر، او ما ينفعش الجملة ترجمتها بحرف جر. ما ينفعش اقول في الربيع انه فصل الزهور، فبدور على الارتيكل الاداة اللي هي هتمشي المعنى معايا. فهقول le printemps c'est la saison de fleurs، يعني الربيع انه فصل الزهور. فهنا الجملة برضو بتعتمد على الترجمة، واخلي بالي من معنى الجملة ان هو ما ينفعش اترجم الجملة بحرف جر اقول في الربيع انه فصل الزهور، ولكن اقول لو برانتو الربيع. نفكر مع بعض في السؤال الجاي. point saison تيام، point saison تيام
عايز اقول اي فصل انت تحب، برضو ما ينفعش اكون حافظ واختار دايما اون كيل سيزون. هنا السؤال بيقول لي اي فصل انت تحب، ما ينفعش اقول فيه اي فصل انت تحب، فبالتالي الترجمة برضو بتخليني ابعد عن حرف الجر. تمام، نفكر. برافو عليكم، هنختار كيل فيمينا، كيل بدبل ال اللي هي الاختيار الثالث، يبقى كيل سيزون تيام يعني اي فصل انت تحب. السؤال قدامنا بيقول l'hiver commence point décembre، الشتاء تبدأ في ديسمبر. هنا طبعا أخدين من سنة أولى ثانوي إن شهور السنة بتاخد حرف جر معين، الناس تفكر. تمام، شهور السنة كلها بتاخد حرف الجر on، فهقول هنا الإجابة الاختيار الأول on ديسمبر، يعني الشتاء تبدأ في شهر ديسمبر، والكلام بيمشي على كل شهور السنة. يبقى أقول الجملة على بعض l'hiver commence en décembre، يعني الشتاء تبدأ في ديسمبر، أو أي شهر يجي لي في الجملة فبشتغل بحرف الجر on، شهور السنة كلها تاخد حرف الجر on. تمام، هنتعرف على السؤال اللي بعده برضو متعلق بشهور السنة. السؤال بيتناول نفس الفكرة. الجملة بتقول nous allons à la mer point août، طبعا شهر أغسطس. فزي ما قلنا في المثال اللي فات إن كل شهور السنة بتاخد حرف الجر إيه؟ تمام، يبقى الاختيار الأخير اللي هو حرف الجر on، يبقى أقول nous allons à la mer en août، نحن نذهب إلى البحر في شهر أغسطس. فمتفقين إن شهور السنة بتاخد حرف الجر on. السؤال قدامنا بيقول je vais à la campagne point 5 avril، je vais à la campagne، أنا أذهب إلى الريف يوم 5 أبريل. هنا متفقين إن الشهر موجود، بس أخلي بالي إن هو هنا محدد يوم معين في الشهر، ولو الشهر سبق بيوم أو برقم بغير طبعا حرف الجر on وبستخدم. تمام، الناس تفكر، الكلام احنا أخدينه في سنة أولى. فهنا هقول لو 5 أفريل، هختار الاختيار الأخير، لأن الشهور لو كانت مسبوقة برقم أو محددة بيوم بشتغل بأداة المعرفة المفرد المذكر، يبقى أقول je vais à la campagne le 5 avril. تمام.